خرج الأخير اللي هو أدنى الحلق لحرفين الغين والخاء. طبعا هون أدنى الحلق مثل ما حكينا. هلا أنا لابسة شال، أنتي المسي هاي الحنجرة، أقصى الحلق، وسط الحلق، أدنى الحلق هون قريب لأقصى اللسان. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. أدنى الحلق يخرج منه الغين والخاء. تمام أختي العزيزة، أدنى الحلق. تمام. هلا وهو أقرب إلى اللسان مع الحنك اللحمي. شايفين قدمنا؟ إذا أنا بإصبعي عملت هيك يعني قريب للوها، هون الحنك اللحمي. بعدين بيجي عنا لقدام الحنك العظمي. حطي ايدك وشوفي وين الحنك اللحمي. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. حكينا ويخرج منه الغين والخاء. تمام. الغين والخاء. هلا شو صفات الغين والخاء؟ بداية عنا حرف الغين في الجهر، في صفة الجهر. تمام. عكس الهمس. صفة الجهر الإعلان والارتفاع، انحباس كثير لهواء النفس مع تضامن للوترين الصوتيين وعدم اهتزازهما. شايفين؟ يعني نتيجة خروج هذا الحرف بصير عندي تضامن للوترين الصوتيين، وقت ينضم هذا الوترين الصوتيين بصير عندي انحباس كثير لهواء النفس. تمام أختي العزيزة. طبعا الجهر والهمس مختصين بالنفس، الشدة والرخاوة مختصين بالصوت. تمام. بصير عندنا نتيجة خروج هذا الحرف تضامن للوترين الصوتيين وانحباس كثير لهواء النفس. طبعا عندنا في صفة الغين في صفة الرخاوة، في صفة الرخاوة في انحباس كثير لهواء النفس وجريان تام للصوت الحرف. جريان. تمام. جريان تام لصوت الحرف. تمام. هذا بيساعدني ان الحرف يخرج بما انه في انحباس كثير لهواء النفس. تمام. في عندي رخاوة لحرف الغين. أو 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 غا غو غي أو أو أو. هلا أخواتي وقت كنا صغار كنا نحط مي بتمنا، صح؟ شو نعمل؟ نلعب فيها، صح؟ نلعب فيها، نترغرغ، نقول رغرغة. والله أنا بلعب بالمي، بالرغرغة المي. تمام. حجرب لكم إياها. صح. هون بده يكون حرف الغين. أو أو عم بترغرغ في حرف الغين. تمام. وقت كنا صغار كتير كنا نلعبها، صح؟ فيها بقى عنا نحن الرخاوة لحرف الغين. تمام. رخاوة لحرف الغين. طبعا حرف الغين في استعلاء أقصى اللسان فقط. استعلاء أقصى اللسان. ارتفاع أقصى اللسان. تمام أختي العزيزة. أو بدي ارتفاع أقصى اللسان. بدي ورجيكم صورة حرف الغين كيف بيرتفع في أقصى اللسان. طبعا الغين والخاء الاثنين فيهم صفة الاستعلاء. شايفين حرف الغين شلون مرتفع في أقصى اللسان؟ شايفين؟ من الحنك اللحمي. شايفين؟ طبعا قريب للوها. أو شايفين؟ من الحنك اللحمي. مو بقول أغ. هذا خطأ شائع كثير من الأخوات بيجيبوها. أغ لا. أو ما بقربها لأقصى اللسان، لا، هي لسه قبل أدنى الحلق قريبة لأقصى اللسان، بس اللي بيقولوا أغ بيجيبوها يعني قريبة للحنك اللحمي. قريبة للحنك اللحمي. تمام. أخواتي شفنا حرف الغين شلون في صفة الاستعلاء. استعلاء لأقصى اللسان. شايفين؟
شايفين أخواتي؟ طبعا الاستعلاء هو ارتفاع أقصى اللسان، الإطباق وسط أقصى ووسط، ولكن الاستعلاء بس أقصى اللسان بده ارتفاع. طبعا لا ننسى في صفة التفخيم، والاستعلاء بيساعدني على تفخيم حرف الغين. حكينا التفخيم وين بيكون؟ هون، ها الغين هون، التفخيم عفوا هون بالتجويف الفموي، بالتجويف الفموي، ولكن بيطلع لبرا. شلون التفخيم؟ شلون؟ أنا سكر أذني اليسار، تفخيم الحرف وتغليظه حتى يسمع له صدى. غا غا غا. أنا التجويف الفموي بدي أحس إنه هو كهف، تمام؟ كهف، وبده يطلع بدي أسمع الصدى. سكر أذني اليسار واسمع حالي من الداخل. غا غو غي. بس سكر أذني اليسار رح أسمع هذا الصدى. إذا سمعت هذا الصدى معناته أنا عم فخم. ونقطة ثانية إنه من هون لهون تفخيم، يعني ارتفاع الأقصى، أقصى اللسان. وبرجع بحكي التفخيم بده يكون بالتجويف الفموي ويطلع الصوت لبرا، ما بقول غو غو غو. طبعا هي من الأخطاء الشائعة، كتير بأخوات بيغلطوا فيها. غا غا. شايفين شلون أنا فاتحة تمي مقدمة الفم حتى يخرج الحرف؟ تمام؟ مثل ما حكينا حتى أعرف حالي إذا أنا عم فخم ولا لا. سكر أذني اليسار وأنا أفكر إنه التجويف الفموي هو شو؟ كهف، واسمع صدى الحرف بالتجويف الفموي. غا غا أو أو. تمام أخواتي؟ طبعا في صفة الإصمات وصفة الانفتاح، بدنا ننتبه. انفراج ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى. إذا أنا سكرت سويت إلصاق حيتسكر مخرج الحرف، حينخنق الحرف ويتسكر مخرج الحرف. تمام؟ إذا سويت إلصاق لهذا الحرف هو في انفتاح، انفراج ما بين أقصى اللسان، ظهر اللسان عفوا، والحنك الأعلى. تمام؟ غا أو. وقت بارتفاع أقصى اللسان لازم يكون في، شايفين شلون ما انغلق كله لا للوراء، لا، شايفين في مكان يطلع منه الصوت حتى يخرج التفخيم. ها إذا لاحظتوا. تمام أخواتي؟ عليك هون هيك حتى يخرج الحرف مفخم، حتى يخرج صوت الحرف. حكينا الجريان تام للصوت، جريان تام للصوت. إذا أنا لو كان في شدة أو إطباق لانخنق الحرف، لا تسكر مخرج حرف الغين كليا. تمام؟ لانغلق المخرج. تمام أخواتي؟ ففي انفتاح، وإذا أنا شديت عليه أصلا حيصير في عندي تكلف، وبالتالي مثل ما عم بحكي حيخرب المخرج. إذا أنا تكلفت رح يخرب مخرج الحرف. ففي انفراج ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى حتى يخرج صوت الحرف، حتى يجري صوت الحرف. تمام أخواتي؟ مثل ما حكيت لكم من الأخطاء الشائعة إنه أخواتي يقولوا أغ، لا عفوا، أغ أغ أغ، لا، أغ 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 أغ. خطأ، هاي خطأ شائع كثير من الأخوات بيغلطوا فيها، بالذات المبتدئين. تمام أخواتي؟ لا، أنا رجعوا أكثر، أرجح لورا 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 لورا. أغ غا غو غي. تمام أخواتي؟ طبعا هاي الطريقة الصحيحة للنطق مخرج الغين. تمام؟ لا ننسى أخواتي نضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب، ونعمل اشتراك للقناة عسى ولعل الأخوات يستفيدوا. تمام؟ وتحصلوا على الأجر والثواب. وشعاري هو واجعل لي لسان صدق في الآخرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.